ذكرى تأسيس الجيش العراقي البطل. هو ذكرى تأسيس عيد الجيش العراقي. عيد الجيش هو ذكرى تأسيس الجيش العراقي. عيد الجيش معناه تأسيس الجيش العراقي. عيد الجيش هو تأسيس الجيش. 6 كانون الثاني 1921. تأسس سنة 1921. 6 كانون الثاني 1921. 1921. 6 كانون الثاني 1921. يعني تعتبر هو قوة الدولة، يعتبر فد شيء سيادي للدولة. مهم لأن تأسس في جيش يرمز لسيادة العراق. كونه يعتبر رمز للسيادة وبناء لقوة حصينة للدفاع عن هذا البلد. أول فوج تأسس فيه الكاظمية سنة 1921، فوج الإمام موسى بن جعفر، موسى الكاظم عليه السلام، يرمز للسيادة ويرمز للوطنية والحفاظ على الوطن. الغيرة والشجاعة. غيور، شجاع. الغيرة، الشجاعة، الوطنية. الجندي العراقي يتميز بالشجاعة، بالتضحية، بالدفاع عن أرضه. ميزته الشجاعة والقوة والبطولة. التضحيات للدماء الزكية اللي سالت لأجل الدفاع عن البلد بهذا الشيء. رسالة لكل الإنسانية أنه الإنسان يكون محامي عن أرضه وشعبه ومقدساته. تقدير تضحيات الأبطال، الجندي العراقي البطل. كل التقدير وكل الاحترام للجيش العراقي اللي ضحى ما ضحى وأنطى ما أنطى في سبيل الحفاظ على هاي الأرض.